باشا، كل الاحترام ليك. انا جاي اقول لك ان كل اللي هتشوفه في الفيديو ده غرضه الهزار والضحك. بدأ ماتش الزمالك والاتحاد ان هم اتفقوا يلعبوا على ورقه فلوس كده، فهنلاقي كل اللعيبه كانت على سطر واحد. هنلاقي في 6 لعيبه من الزمالك وعامل السيسي، وهنلاقي في 8 لعيبه للاتحاد السكندري ومعهم عامل السيسي، وعشان كده غيرت للرجاله ولبستهم لبس مدرسه اسماعيل قدام. وبالمناسبه الحاله دي بتلخص تكتيك الماتش، عك عك وربك يفك. وعشان كده قررت احلل 3 لعيبه بس. نبدا بامام عاشور. امام عاشور كان عليه حصار شديد قوي من 3 لعيبه مرعبين، خيري ورشاد وبدوي، بس ده ما منعوش يعمل اكتر حاجه متميز فيها، البوم. ريست ان بيس يا خيري. اما عمرو السيسي فهو اكتر لاعب عنده لا مركزيه في الزمالك. هنلاقيه لعب 6 و8 ومدافع 5 للاتحاد، ده غير احصائياته العاليه. افتك الكوره مرتين في 71 دقيقه، وعمل 42 باصه من ضمنهم 18 للاتحاد و24 لعواد. وده يضطرنا نختم ونروح لحمزه المسلوس، وهو اول لاعب يلعب في مركز الظهير الخفي، الشادو باك. سبحان الله، كائن الشادو باك ده عجيب جدا. ظهر مرتين بس من بدء الزمان. الأولى في عصر الأسرة السبعة في عهد الملك سنوسرت الثالث، وكان من أعبط لاعبين كهنة المعبد. والتانية في عصرنا الحالي، وسبحان الله اكتشفنا هنا في برنامج الكورة ومهند التعبان اللي يأكد إن حمزة المسلوسي هو الشادو باك الجديد بعد تطابق الخصائص عليه. فمن مخطوطة قريتها زمان اكتشفت إنه بيكون شفاف، محدش معتمد، بيجري ورا أي مجسم غريب، عاشق للعشب، ورجليه أتقل أعضاء جسمه، ويمتاز بقوة الكفين، وبيعطي كل شيء أكبر من حجمه. جينا للجد، احنا لو شفنا الزمالك هنلاقي ان هو على الورق بيلعب 4-3-3، لكن في الواقع التشكيله دي بتتغير كتير جدا. ففي حاله الدفاع بتكون 5-3-2، واحيانا بتبقى 3-4-3، وفي حاله الهجوم بتكون بشكل عشوائي جدا، هدفه ان انت توصل لاي مكان قريب من ال 18 وبعدها تقوم بعمل العرضيات. دليل على كده ان الزمالك من بعد ماتش الاسماعيلي كل اهدافه جايه من ركلات ثابته. ملخص الكلام ده ان خطوره الزمالك خطوره فرديه، ممكن تحصل من الجناح عن طريق عرضيات زيزو، ممكن تحصل من خط النص ملخصها في امام عاشور وتسديداته، ممكن تحصل من رأسيات حسام عبد المجيد. اما غير كده فحلول الزمالك الهجوميه هزيله جدا، والاسوء من ده ان الزمالك عنده ثغرات كبيره جدا. ممكن نلخصها في حاجتين: اولا ضعف سيطره خط النص على الكوره، يعني خط النص ما يعرفش يستحوذ ويلعب بسرعه في حاله ان عليه ضغط كبير. تاني مشكله وهي ان الباكات ضعيفه جدا جدا دفاعيا، يعني ممكن تضربهم بمراوغات، ممكن تضربهم بكور طوليه، بالاوفرلاب اللي بيعمله الوينج مع الباك، ودي اكتر نقطه قوه عند الاهلي حضورا. من وجهه نظري فانا ماتشات الكاس بالنسبه لي ملهاش اي مدلول على ماتشات الدوري، فعشان كده تعمدت ان انا لما اجي احلل ماتش الاتحاد السكندري والزمالك بالنسبه للزمالك، لان الدوافع بتبقى غير، اسلوب اللعب غير، ده ماتش اقصائي. اما ماتش الدوري فانت ممكن تتعادل ممكن تكسب، فده بيدي اريحيه اكبر للعيبه وبيشيل من عليهم الضغط. وانا بالنسبه لي الماتش الجاي بين الاهلي والزمالك هو في صالح الاهلي اكتر من الزمالك، والكفه مايله ليه اكتر من الزمالك لاسباب كتيره جدا. اهمها اولا غياب الاستقرار الاداري عن الزمالك، اثنين غياب الاستقرار الفني عن الزمالك، وده لحتميه تدخل الاداره في التشكيل بتاع ماتش الزمالك في ماتش الاهلي اللي جاي. اخر نقطه عندنا وهي سوء تمركز لاعبين الزمالك دفاعيا في الكرات الثابته. انا عن طريق كل الكلام دوت شايف ان ماتش الاهلي والزمالك هيخلص بنتيجه 3-1 للاهلي، والجون اللي هيخش في الاهلي برضك هيكون من ركله ثابته. كده بقى انا خلصت وان شاء الله يكون في بعد كده شغل احسن من ده بكتير جدا جدا جدا. شرح للتكتيكات وتحليل احسن من ده بكتير قوي. واعذرونا لو في ضعف في التقديم شويه حاليا، بس مع الوقت باذن الله هيكون في حاجات احسن من كده بكتير ان شاء الله. يا رب يكون المقطع عجبكم. سلام.